شايفك قاعد تحاول تعلي الصوت تقول ها ايش السالفه جوالي خربان ولا السماعه خربانه. ملك المقالب يا اخوان، ما تدرون متى يرجع لكم بلحظه. من زمان ما سويت الحركه هذه لي كم شهر، قلت ابغاكم تنسون بعدين ارجع لكم واباغتكم فيها، فاهمين؟ السلام عليكم اخوان، شو الاخبار؟ شو مسوين؟ ان شاء الله كلكم بخير. طبعا غير اني معروف بملك المقالب، معروف بملك المواقف المحرجه. دائما تصير معي مواقف والله يا اخوان اتمنى اني اختفي من الوجود. رايكم بالله يا اخوان بالحركه؟ شكلي بقدم الحلقه بالطريقه هذه، انا اشوف انها حركه متقدمه وما في احد سواها من اول. لا امزح وياكم يا اخوان، اعتبروه مقلب ثاني هذا. على العموم خلوني اعلمكم عن فكره فيديو اليوم. كتبت لكم امس يا اخوان في المنتدى، اكتبوا لي بالتعليقات اقوى قصه محرجه قد صارت معاكم. راح نقرا قصصكم المحرجه القويه، ولكن قبل ما نقراها راح اقول لكم موقفين محرجه صارت معي. فبدون ما نطول يا جماعه الخير، اشتركوا بالقناه اذا ما كنتم مشتركين، فعلوا زر الجرس، اضغطوا زر اللايك اذا عجبكم الفيديو، وخلونا نبدا بالموقف الاول اللي صار معي. اوكي يا اخوان، قبل شهرين تقريبا كنت موجود في دبي انا مع الشباب. وقتها كنا متواجدين في دبي مول. طبعا اي واحد بده يروح دبي لازم يروح دبي مول، اذا رحت دبي بدون ما تروح دبي مول كانك ما رحت دبي. الزبده بعد ما رحنا دبي مول وخلصنا منه قررنا نمشي، ووقتها ما كان عندنا سياره فلازم نطلب اوبر ولا ناخذ لنا تاكسي من برا. وتحديدا وقتها انا طلبت اوبر في البوابه الفلانيه علشان يجي ياخذنا لوجهتنا الثانيه. والله بالفعل بعد ما طلبت اوبر قعدنا عند البوابه ننتظره، وكنا وقتها قاعدين نشرب قهوه. المزاج والمود كان مرتفع بشكل مو طبيعي. الزبده بعدها بكم دقيقه اشوف سياره كذا جايه من بعيد، اطالع الصورة اللي موجودة عندي في تطبيق اوبر نفسه، لاحظت انهم نفس السيارة، فاهمين؟ اطالع اللوحة اول رقمين هنا نفس الشيء، فقلت بس يا عيال هذيك سيارتنا. والله ومشينا يا اخوان، وكان راعي السيارة شوي جاها من بعيد، فاشرت له زي كذا وجاء وقف عندنا ونزل. والله فتح لنا الابواب وركبنا السيارة، الامور زي العسل. الرجال حط الوجهة ومشينا، والسواق والله حتى كان يعني جوه جامد وقاعد يسولف وياخذ ويعطي معنا. الوضع كان مرة فلة. بعد 10 دقائق اخوان احنا ماشيين مع اوبر هذا يدق جوالي. شوف والله هذا رقم غريب، ايش يبي؟ خلونا نشوف. الو يا صديق، انا اوبر، انا في واقف برا بوابه، وين انت؟ بالضبط طلعت السياره اللي المفروض تاخذنا مو السياره اللي احنا راكبين فيها. اللي ضحك بالموضوع انه بنفس الوقت اللي كان يسوق فينا السياره اتصل فيه الزبون اللي طلبه وقاعد يقول له وينك؟ لا حول ولا قوة الا بالله. السواق حقي الان موجود هناك ما يدري وش السالفة، والزبون اللي طالب هذا السواق حقه مشى. والله غبي والله غبي. طبعا السواق وقتها بعد ما قفل الجوال ناظر كذا قال انتوا اسمكم لانا؟ لا يا الغالي الله يعطيك الصحة والعافية، شوي احترام يعني. لانا مرة واحدة؟ الشباب مو مالين عينك ولا كيف؟ السواق وقتها يا اخوان استوعب الموضوع والله وبدا يضحك، وكان يقول لنا انا اصلا كنت مستغرب انه انتم اصلا اول ما جيتوا تركبون طالع لي اسم لانا، بس اطالع ما في لانا بالموضوع، فاهمين؟ الزبده وقتها اعتذرنا له وعوضناه بالمبلغ اللي كانت الزبونه المفروض تدفع له اياه، واعتذرت من ذاك السواق وكنسلت طلبي وسحب مني فلوس، بس عاد يعني من حقه. وعاد هذا يا اخوان الموقف المحرج الاول اللي صار معي. خلوني اقول لكم الموقف الثاني على السريع. الموقف الثاني يا جماعة الخير، هذه مرة من المرات كنت موجود في البقالة، كنت احتاج لي كم غرض، والله واخذتهم ورحت للكاشير وحاسبت كاش. الزبدة بعد ما اعطيت الفلوس اخذت اغراضي وطلعت، وانا طالع كان يقول لي اللي محاسب يا صديق باقي 2 ريال. عاد وقتها انا يا اخوان مستر بيست يشتغل في داخلي، الكرم والجود والاصالة وكل الانواع هذه اشتغلت عندي وقتها. فوانا ماشي قلت له شكرا صديق خليها عندك. طبعا لا يصيدكم وقتها وانا قاعد اقولها، كنت قاعد اقولها بكل ثقه وانا ماشي، فاهمين؟ وانا طالع وشعور مستر بيس هذا موجود في داخلي، الا الرجال يقاطعني ويقول صديق باقي 2 ريال يعطي انا، مو باقي لك ريالين. ما في مشكله صديق، اي والله انا ينسى بعض المرات، يلا ما في مشكله خذ. يا اخوان البقاله وقتها كانت زحمه، والناس كانت جالسه تناظر الموقف هذا، واللي الاحظه ماسك ضحكته، واللي ما قدر يمسك ضحكته وبدا يضحك. ولكن هذه الدنيا يا اخوان، الدنيا تجارب ومواقف وعبر تتعلم منها وتكبر، ولا كيف الواحد يكبر صح؟ انا والله ما ادري وش قاعد اقول، بس علشان اخفف من الم المواقف المحرجه اللي قاعده تصير وياي، خلونا نشوف مواقفكم المحرجه اللي صارت وياكم. عبد الغفور يقول الموقف المحرج هو اني كنت اتابع كل مقاطع توبز، ولكن اكتشفت اني مو مشترك اصلا. ليش يا عبد الغفور؟ هذا ما هو موقف محرج، هذا موقف مفجع.
انت فجعتني الان. الكومنت حقه عليه 1000 لايك يا اخوان. معقول ال1000 لايك ذولي كلهم يعني عجبهم الموقف ولا لا يكون مسوي نفس اللي عبد الغفور قاعد يسويه؟ ما اقدر اكمل الفيديو. اشوفكم على خير اخوان، مع السلامه. الموقف المحرج هو كنت نايمه في الحصه والاستاذه جت عندي وصحتني، قالت مين هو ربك؟ قلت لها ربي ياخذك. ليش؟ لهالدرجه النومه كانت عميقه ولا ايش؟ طبعا لو تلاحظون هي ما كملت ايش صار بعدها، اتوقع والله العالم انها انفصلت من المدرسه. في يوم كان عندنا مناسبه، رايت شخص حسبته ابن عمي، فرحت ضربته على راسه وفجاه طلع من الحضور. يا لطيف، هذا ايش تقول له الحين؟ كيف تتصرف؟ والله هذه فيها جي جيم اوفر. كنت اتكلم مع صديقتي وكنت اتحدث عن شخص بالسوق وحكيت عليه، وفي نص السالفه اكتشفت انه هو ابن عمها. احسن، علشان مره ثانيه ما تتكلمين عن شخص بالسوق، خلوكم محترمين اخوان. فاسأل نفسك واطرح سين، ما دورك في التحسين. في العيد رحت اعيد على جدي، اعطاني 500. يا سلام، خلونا نتعرف على جدكم يا اخوان. في العيد رحت اعيد على جدي، اعطاني 500. كنت صغيره اول مره واحد يعطيني كذا مبلغ. المهم حبيت راسه ويده، ويوم خلصت قال لي حق اخوك الكبير. لا يعطيكم العافيه يا اخوان، الامانه هونتوا المواقف المحرجه اللي صارت وياي. مره كنت امشي مع امي وكنت اتكلم على ولد الجار لانه مره ينرفزني، وكنت اقول عليه كلام مثل انه مو عاقل وعقله عقل اطفال وكذا، الا واناظر وراي والقى ابوه سمع كل شيء. الله لا يفش المسلم. يا ممكن يعني وصلت رسالتك لابوه، الحين ابوه راح تفاهم معه وصار ولد عاقل، فاهم؟ فخذها بناحيه ايجابيه. اخوي مرة كان مشتري كثير مفرحات، فناداني وعطاني منهم. مرة ثانية ناداني وعطاني، قلت لا عطيتني كثير، قال مو بلك حطيها في الثلاجة. الموقف المحرج هو كنت قاعد اتابع توبز ولا نسيت اسوي لايك. لا تكررها. كنا في السينما وكان في وايد اشخاص يتابعون الفيلم. لما اجت لحظه هاديه قلت شيء ما كنت اتذكره، لكن كان الشيء يضحك والكل ضحك عليه، كانت احلى لحظه سينما في حياتي. على طاري السينما واللحظات الهاديه، في مره من المرات يا اخوان كنت موجود في السينما، الموقف هذا قريب جدا. قبل لا يبدا اي فيلم يشغلون لك كذا اعلانات بالشاشه، وجاني وقتها الشخص اللي بياخذ مني الطلبات علشان يجيبها لنا، تمام؟ ووقتها الاعلانات كانت شغاله وصوت السينما عاد ما احكي لك يعني جدا عالي، فكنت جالس اسوي الاوردر حقي يا اخوان، والرجال اللي قاعد ياخذ الطلب ما قاعد يسمعني كويس، فكنت اقول له مثلا ما يسمع، فاهمين؟ فكان يقول لي على صوتك، ترى ما قاعد اسمع شيء. والله بالفعل علي صوتي واقول له اعطيني واحد في الشار مالح، وتوقف كل الاعلانات اللي كانت شغاله فجاه، وصوتي كان عالي والناس قاعده تطالع انه مين هذا اللي قاعد يطلب هو قاعد يصارخ. انا وقتها كذا قاعد اطالعهم اللي هلا يا شباب كيف الحال؟ معليش والله بس ما توقعت الاعلانات بتوقف فجاه، ورجعت عاد كملت طلبي، واتوقع كل الناس وقتها في السينما اللي كانوا موجودين عرفوا انا ايش طلبت بالضبط. اوكي اخواني، كفايه مواقف محرجه، قرينا في هذه الحلقه بعض المواقف اللي صارت وياكم، رويت لكم بعض المواقف الاخيره اللي صارت معاي، ولو عاد كان عندكم مواقف محرجه يا اخوان صارت معاكم المواقف هذه تضحك، خلوها عندكم، لا بس اكتبوها تحت في الكومنتات علشان لو بنسوي حلقه جايه راح اخذ مواقف من الكومنتات اللي راح تكون على هذا الفيديو ان شاء الله. يعطيكم العافيه على المشاهده، اتمنى والله من كل قلبي الحلقه عجبتكم، حلقه بسيطه خفيفه، قلنا نغير فيها جو شوي، وبنفس الوقت انا مسافر بعد شوي، فكنت يعني لازم اسوي حلقه يكون التعليق فيها خفيف شوي، فاهمين؟ موعودين دائما وابدا يا اخوان بحلقات ومقاطع اقوى في الايام الجايه. هذا كان كل شيء عندي اليوم، خلونا نشوفكم على خير ان شاء الله. كان معكم عبد الله، ويلا Dream team, you're dramatic, we back at it, get the joust, check the static, get the flow.